يقع بركان دالول في وسط بحر من الأملاح المتجمدة. من الملاحظ أنه بركان دالول غير تقليدي، احنا متعودين على البراكين إنه يكون لها فوهة ويطلع منها الدخان. اللي بيجمع بركان دالول مع بقية براكين الكرة الأرضية إنه من الفوهات النشطة. خلينا نتجه لفوق ونشوف البركان من الأعلى. دالول تقع في صحراء دناكل وهي قريبة من الحدود الأريترية. تكون دالول في منطقة منخفضة تصل إلى 126 متر تحت مستوى سطح البحر. هلا باتجاهنا إلى أغرب بركان في العالم، دالول. حكينا فيه كتير بموضوع احنا وكنا نتناقش، يعني حتى العلماء بتناقشوا فيه، احنا مش علماء، احنا بنحب نشوف وننقل الصورة للناس عن الأماكن اللي بنزورها. كل ما نقرب على المنطقة كل ما تزيد رائحة الأدخنة المنبعثة. شو هالمناظر هاي؟ هذه من أجمل المناظر اللي ممكن يشوفها الواحد. كيف تركبت هذه الألوان؟ إحنا على قمة جبل دالول، ما حنقدر نشوف هاي المناظر ولا الألوان إلا فقط على القمة هذه. هذه كلها عبارة عن ثاني أكسيد الحديد، كبريت، تفاعلت كأحماض مع بعض وخلقت لنا المناظر والألوان الرائعة هذه. لما وصلنا على بركان دالول قالوا لنا هذا البركان. احنا عم ندور وين البركان، احنا فكرنا لسه ما وصلناش. هلا شو اللي قدامنا؟ قدامنا تلة طول 3 كيلو بعرض كيلو ونص بارتفاع 40 متر. قال هذا هو البركان. تفاجأنا. انا شخصيا شيء ما كنتش متوقعه، يعني انه هذا هو بركان دالول. هي عبارة عن مزرعة من الألوان، بحيرات. مشكلة دالول انك البراكين الاخرى بتكون شايف انت اللافا عم تتحرك، الادخنة عم بتزيد، فبتشعر بالخطر. بركان دالول كل اللي بيصير تحت الارض، فلا يمكن تتوقع الخطر امتى ممكن يكون. ولد دالول بفعل الضغط البركاني، وقد تهدم بفعل التحركات التكتونية التكوينية اللي بتغير بملامح الأرض جغرافياً، بحيث تآكل بمياه الأمطار وانحتته العواصف. دالول أرض دائمة التكوين ودائمة الحركة. قمته على عمق 83 متر تحت مستوى سطح البحر. هو بركان مميز. الصخور اللي بتخرج من دالول هي صخور هيدروكيميائية، وهي خليط من صخور هجينة وليست فيضانات حمم. لشرح تكوين بركان دالول استنتج العلماء نظرية انفجار جيب من المهل العجينية على عمق ضحل، بحيث تقوم المادة المصهورة المضطربة تحت السطح بتزويد شبكة ضخمة من الشقوق اللي تعتبر أنابيب طبيعية بالمياه فوق الحارة. كانت النتيجة حقل بعرض 1.6 كيلومتر من المياه الحارة والمنافذ والنوافير اللي بتخرج أحماض. دالول بيشكل حصيلة ناتجة عن التفاعل بين علم البراكين وعلم المياه، إلا أنه فوهات هذا البركان ما بتخرج حمم بركانية، وإنما معادن وأحماض. الأحماض اللي عم تطلع من فتحات التهوية توصل درجة حرارتها ل 70 درجة مئوية. من النادر نجد علماء يجي يدرسوا منطقة دالول لعدة أسباب. درجة الحرارة المرتفعة أكثر من 60 درجة مئوية في الظل، تلوث الجو بالأحماض بغازات الحمضية اللي بتأثر على الجلد، بتأثر على البشرة وعلى العيون وعلى الجهاز التنفسي. بس تستحق الدراسة لأنها من أجمل المناطق اللي موجودة على الأرض.
بيلون معدن الكبريت أرضية المكان باللون الأصفر، وعند اختلاطه بلون الحديد المؤكسد الأحمر بلون البقعة الكبريتية باللون البرتقالي. إلى جانب هاي اللوحة التشكيلية يوجد ما يمثل بيئة الينابيع الحارة الباهتة اللون اللي بتخرج رائحة كريهة، هي رائحة الكبريت ورائحة الهيدروكربون اللي تعتبر إشارة دالة على الخطر. كما أنه هذا البركان بيخرج بعض الغازات اللي لا تحتوي رائحة أو لون لكنها كثيفة ومميتة. تتصفى الأمطار في يوليو أغسطس إلى الأسفل عن طريق التشققات العديدة المتكونة بفعل النشاط الجيولوجي الكثيف. في رحلتها إلى الأعماق بتصير ثقيلة بالمعادن اللي بتخترقها وبتضفي عليها ألوانها. على عمق 4000 متر تختلط بالمهل العجيني وبتبدأ بالغليان، بتتحمض وبتعود للسطح مرة تانية عن طريق الينابيع الحارة اللي بتتفجر عبر طبقات الملح، فبتتبلور وبتتصلب. الحامض المركز تركيز تصاعدي لا يكاد يكون منظور لأنه موجود في أسفل طبقات الملح المتبلور، والهواء بيتشبع تصاعدي من الحامض، وكل ما تواجد الماء في الأعماق بيتواصل النشاط في بركان دلول. إذا ما حدث زلزال أو أي عملية طبيعية أخرى في المكان، فهذا الشيء يؤدي لانسداد المجاري أو المنافذ الباطنية للبركان، وبالتالي معادنها الطبيعية يمكن أن تفقد ألوانها الزخرفية خلال سنة، وبينتج من إعادة تبلور الملح على سطح الأرض تشكيلات كبيرة أشبه بالمنحوتات. بنلاحظ في عنا فرق بالألوان، هون في عنا ألوان فاقعة وهون في عنا ألوان باهتة، بسبب إنه مجاري المياه تحت الأرض بتغير مسارها من فترة لأخرى بسبب زلزال تحت الأرض، بسبب عوامل طبيعية. اليوم ممكن نلاقيها موجودة هون، بعد أسبوع أسبوعين ممكن نلاقيها موجودة في أي منطقة أخرى حسب اتجاه المياه اللي تحت الأرض. بركان دلول مليء بالأشكال الزخرفية الرائعة ذات الألوان المختلفة، والتي تشكلت عن طريق الرياح والأمطار وعرفت باسم الفطر الملحي. أنا كنت أشعر إنه المنطقة خطيرة هون لأنه الأرض هشة جدا، أو سماكة القشرة بتوصل 5 سنتي، وتحتها كلها عبارة عن أحماض خالصة توصل حرارتها ل 70 درجة. فكنت أطلب من الشباب إنه نمشي بعيد عن بعض، يعني نخلي مسافات حتى ما نسبب ثقل على المحل اللي بندعس عليه. حتى الطيور وهي بالجو، البحيرات اللي بنشوفها قدامنا هذه بتفكرها مي، تنزل تشرب، عم تشرب أحماض سامة قاتلة بتموت مكانها. منطقة دلول بالنسبة لي كانت مزعجة أكثر من أرتقالي. نسبة تركيز الغازات اللي فيها والأبخرة والرائحة كريهة جدا، مثل البيض الفاسد، مؤذية جدا. فكنا نضطر نستخدم دائما الكمامات، وما كناش نقدر نقعد، لا إحنا ولا غيرنا بيقدر يقعد فترة طويلة. عشان هيك العلماء بيقدروش يجوا على دلول يقعدوا فترات طويلة حتى يدرسوه للبركان بسبب المنطقة والتلوث الجو من الغازات المنبعثة. هذا المكان من أعجب الأماكن على وجه الأرض، ما له مثيل في أي مكان آخر في العالم.